السلام عليكم، مرحبا بكم. واش نقول لكم خاوتنا؟ مرحبا مرحبا. رانا بدينا بقوة بقوة في installation، الديكور وال design والاسعار. donc نوريكم شوية سلعه ونوريكم شوية سومه وتشوفوا est-ce que رانا في المستوى ولا ماشي في المستوى. بدينا نسطالو اليوم شويه، غدوه ان شاء الله نبداو نزيدو نسطالو، ان شاء الله نبداو نسطالو بقوه. مرحبا مرحبا مرحبا. راح نبداو غدوه ان شاء الله، نبداو في installation. بقاتنا finition حاجة خفيفه، نبداو في installation. نوريكم وين رانا واصلين. بارطاجونا ال live ال maximum خاوتنا باش تشوفوا ال design والسلعه كيفاش. شوية شوية بدينا مع installation، شوية شويه. مرحبا بكم خاوتنا، بسم الله ما شاء الله. نبداو خاوتنا، بسم الله ما شاء الله. روجي قول لهم قول لهم، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. les designs، رانا مع installation خاوتنا، بدينا في ال côté هذا. قولوا كاع بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. على بالك كاينين الناس ما تباركش، والانسان هذا اللي ما يباركش ربي سبحانه يبخلو حتى في الرزق. خويا بارك وربي سبحانه يعطيك الرزق اللي كان راح يجي لعندنا يجي لعندك. هي ما كتبتهاش commentaire، نقولها في قلبك، وربي يزيد لك وربي يعطيك وربي يمنيك وربي يفتح عليك ابواب الخير. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. اعوذ بالله من غضب الله. بسم الله ما شاء الله. خاوتنا نروحوا نشوفوا شوية les designs اللي رانا معاه. بسم الله ما شاء الله، رانا نوجدوا فيه، ننظموا فيه تنظيم كبير. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، ربي يبارك. بسم الله ما شاء الله، رانا مع installation. سما اليوم راح نبداو، غدوه ان شاء الله نبداو نصطالو في السلعة ونعطوكم les prix وشوفوا les prix تاعنا est-ce que تبدلوا ولا نقصوا ولا راهم في المستوى ولا راهم قل من المستوى. ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله، ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. نهبطوا نزيدوا نشوفوا مع installation، نشوفوا السلعة، نشوفوا ال qualité تاع السلعة ونشوفوا les prix. طلعونا ال live تشوفوا les prix اللي راهم جايين في الطريق. خاوتنا ان شاء الله ربي يسهل لنا في شراء السلعة ويسهل لنا في السومه المليحه وربي يبارك ان شاء الله. بسم الله ما شاء الله. شعلنا الضوء لنا، شعل الله يحفظك. نروحوا للاسعار. شوفوا نروحوا نهبطوا الاسعار. 50,000 ماشي، شوفوا اسعار تاع الدخلة تاع l'école، ربي يبارك. 50,000 و les modèles، رانا مع installation. نهبطوا البليغة تاع رجال، اروح عاوني الروجي، نهبطوا الروجي دقيقة خاوتي برك. اروح اروح اروح. شد لي شد لي تشوف، شد لي موري لهم الموديل. خاوتنا عندنا بليغة السعر تاعها خيرة ربي، سومه خيرة ربي، qualité la Chine، modèle خيرة ربي، سومه 25,000، 4 بمليون، 4 ب 100,000، ماشي 4 بمليون، ماشي 250,000، 4 بمليون خاوتي، يا 4 ب 100,000، 25,000 للقطعه. بسم الله نبداو. la matière، qualité، ال modèle، تتوضا مع العشية تخرج بها في الحومه حبيبي. 25000، 25,000، اسعار خيرات ربي. بسم الله تاع la Chine خاوتنا، السلعة وسومه. اروح شوفوا ال noir تاعها، بسم الله ما شاء الله. خاوتنا هذه السلعة اللي نوريكم فيها السلعة تاع البازار اللي راح يفتح ورانا نوجدوا له في السلعة تاعو. اول حاجة روح لهنا، شوف لهنا البلد المنشئه، هاي لك الصين. شوف السلعة ماشي 4 بمليون، 4 ب100,000، 25,000 القطعة. و les pointures كاع متواجدين خاوتي، تاع حومه هايلة، تاع ما كلش، استعملها في كلش. ها شوف qualité modèle. قبل ما نمد لك السلعة، قبل ما نمد لك السلعة، شوف السلعة قبل ما نمد لك السلعة وال qualité وال modèle. خاوتي نعطيكم السومه وال qualité وال prix 25,000. رانا في installation خاوتنا، راح نبداو اليوم، غدوه ان شاء الله نبداو نسطالو، وقت كملنا نديرو لكم الافتتاح ان شاء الله. البليغة 25، لا لا 50,000، خير تاع من تاع الدخلات تاع l'école. دخلت عليك والصيف، خريف، منا من هي، ربي يبارك. ماشي 120 وماشي 300 الف وماشي 400، وماشي ن profiter في ادماء الناس وفي اعراق الناس وفي اتعاب الناس. خاوتنا، 50 الف، اللي عنده زوج بنيتات راح يقدر يشري، واللي عنده طفيله راح يقدر يشري. سما الاسعار راهي ربي يبارك. ماشي تقولوا كي يعاودوا البازار ولا راح يزيدوا في les prix. حنا ماذا بينا نتنافسوا في السوق ومنافسه حره، وما نزيدوش وما نحتكروش السوق. وماذا بينا خاوتنا كاع يجوا لينا، ومرحبا بكم ومرحبا بكم. décor، design، climatiseur، براد، مرحبا، qualité، كل شيء. وين جاي البازار؟ وين جاي البازار؟ في حي ولاد حناش، مفتاح البليده. بسم الله ما شاء الله. خاوتنا، رانا معاه اليوم، ان شاء الله نبداو ن installerو غدوه، ان شاء الله نبداو ن installerو، نبداو نوجدوا في installation. les climatiseurs خيرات ربي، البروده خيرات ربي، installation خيرات ربي. بسم الله ما شاء الله، رانا نبداو نخدموا في design، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، في كل بلاصه. l'ascenseur رانا معاه، فيهم les pointures كاع، يتيك فيهم les pointures. صندالة ب50,000، فيها les pointures كاع. رانا معاها. غدوه ان شاء الله نبداو، غدوه ان شاء الله ولا غير غدوه ان شاء الله، سما نبداو بقوه في installation ونبداو نحطوا في السلعه، وان شاء الله بقوه بقوه بقوه، والافراح ان شاء الله، وربي يبارك فيكم. مرحبا بكم. ماذا بينا الناس كاع يتيك تستفاد معنا وتكون معنا، وربي يبارك فيكم. مرحبا بكم، 58 ولايه. خاوتنا، partagez لنا ال live، partagez لنا ال live باش الناس كاع تكون على بالها رانا نوجدوا بقوه بقوه، والانطلاقه تكون منظمه ان شاء الله، تنظيم عام ان شاء الله، واسعار وسلعه وال qualité وال modèle وكل شيء. في نفس المكان اللي كنا فيه، في نفس المكان اللي كنا فيه في البازار الاولاني اللي كنا فيه، تبدل برك، غيرناه، عاودنا installيناه وعاودناه كاع ايتيك، وعاودنا خدمناه خدمه في اليقين، عاودنا خدمناه خدمه في اليقين. مازال فيه شويه bricole، رانا معاه ان شاء الله. ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. الف الف مبروك، ربي يبارك فيك ان شاء الله، ربي يعطيك ويعطيك الف الف فرحه ان شاء الله يا رب. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك يا رب. نهبطوا نوريكم شويه les designs. عزيز، بارك الله فيكم، كثر خيركم، يرحم والديكم. استناونا بقوة، والأسعار بقوة، وال qualité بقوة. مرحبا مرحبا، السلام.